إلى المنزل واعتباره مساهمة في تنمية الأموال المكتسبة خلال قيام العلاقة الزوجية. وزوينه هاد المدونة هادي، عجباتني. واخيرا الزلط ولات عنده شي منفعه. انا بعدا ما عندي ما نقسم معاه مزلوط، الا كان شي قسيم هي اللي غتقسم معايا. ياك بعدا حتى المرأة كتقسم مع الراجل، ايوا هادي هي المساواة. اننا نديرو نص نص، يعني نص كريمة ونص حليب، باش يلا كتكون عندنا شي حاجة اللي هي خفيفة وفي نفس الوقت غنية ولذيذه. فبالنسبه للتسعود ديال البيضات، تسعود ديال البيضات تنعملوا لهم نص اطرو ديال القشده الطريه، 100 غرام ديال la cassonade. يا ويلي شحال ديال المكونات، حنا راه باغيين نديرو غير شي حليوه راس العام نفرحو بيه، ماشي نطيبو للدرب كامل. ايوا تسعود البيضات دوزناهم، نص كيلو ديال القشده الطريه قلنا ما كاين باس، ولكن وصلت لهاد المكونات بالفرنسي الكرسونات ولا ما عرفت ديالت. وزيدون هاد المكونات خصهم يطيبوا في الفران اللي فيه درجه الحرارة 180. انا الفران ديالي وكيطيب بالحرارة اللي بغا، وحتى من الباب ما كيتسد تندير له فرشيطه. حيد عليا غندير الكيكه ديال كاس العنبه، الهلا يخطاها علينا، الكيكه كتطلع غزاله. ايوا نقولوا بسم الله. تبارك الله عليك كبوره، وشوفوا ليا الدقيقة كي دايرة. ايوا غنحطها دابا في الثلاجة حتى نرجع وندير ليها الطبقات والكريمه وصافي، ها الحلوة كاينه. هاد الصوت ديال الطالون يمكن، وعندي في الدار والتلفازه طافية، ما يمكنش. واش كبوره هادي ولا كيحسب ليا؟ اجي لهنا فين غادية بعدا؟ هاي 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 على كبوره، وطلقتي زينك علينا، فين غادا بهاد الحالة؟ انا وغادي نسيري الولاد، حيت اليوم راس العام وكتكون الدنيا عامرة وزوينه. وكون بقيتي ساكته والصوت والصورة اما مفاهمينش، وما قلتيش ليا فين غاديين بعدا. غادي للمرجان. يا ودي يا ودي على هرقاوه، ورا مرجان كيمشيو يتقداو فيه الناس ماشي يتساراو. وداكشي اللي قلت حتى انا، وعطيني باش نتقدى. غير كنضحك معاك كبوره، سيري تساراي مع راسك. ولكن انا بغيت نفهم مالك في الدار كتكوني بحال شي خدامه، دابا يلا بغيت تلبسي مزيان. ايوا نعاودها لك بحال الخراف. كشتي واحد المرة مشيت لابسه عادي، صيفطو مورايا واحد ال sécurité حاضيني زعما غنشفر شي حاجة. ايوا قلت نبدلو ال look شي شوية وبان لاباس عليا، وبعدا ناكل عز الزيتون في خاطري. ايوا حتى الا شافوني بعدا وما غيقولوا والو، غيقولوا هادي ما غتخرج حتى غطرطق شي 2000 ريال. هي دابا لابسه ال robe de soirée باش تصوتي في الزيتون. يا ودي كبوره، وما تنسايش دوزي عند صحاب الكاشير وصحاب الفرماج واجي واكله، وماشي انا نبقى نعلب فيك. ويلا نمشيو. ايوا بزاف عليك تنكون انا كنعلف، كنبغيو نكونوا معاكم classe، ولكن نتوما عزيز عليكم بنادم dégueulasse. وهاك صافي دسراتك المدونة. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل. الشجرة مضوية بكل الألوان، الهدايا مرصية تحت الأغصان، ولاد صغار في دور وفي الحومة يتمنوا راس السنة مليان فرح وأمان. يا ليلى يا سحرية كل شي كده سعيد، الفرحة عمرة في القلوب والناس كتغني. يا ليلى يا سحرية مش الشعبي. باش غادي نمشي للدرب غتلقى بابا نويل وبابا عيشور وميكي ميناوس كاملين كيشطحوا الشعبي. واو، بشحال ديال لاباني. ماما ماما، شري لي لاباني. بالحل بارد يا ولدي على لاباني. وزيدون راه وجدت لكم الحلوة د راس العام في الدار. ماما عافاك، بغيت شيبس. ايوا انا شريت لك الشيبس، كرشك غتعمر وما غتبقالكش البلاصة الحلوة د راس العام اللي وجدت لكم في الدار. واو. كل الوان الهدايا مرصية تحت الأغصان، ولاد صغار في دور وفي الحومة يتمنوا راس السنة مليان فرح وأمان. يا ليلى يا سحرية، كل شي كبات سعيد، الفرحة عمرة في القلوب والناس كتغني. يا ليلى يا سحرية. ماما غتشري لي الحلوة د راس العام من هنايا ياك؟ اليا ورا دايرة واحد الحلوة حسين منها في الدار. بغيت الحلوة، بغيت الحلوة. ماما ماما، بغيت بحال هاد ال cadeau. وهادوك راه غادي كره الهبيل. يا ودي يا ودي، قال لك في المدونة تتمين عمل الزوجة. ايوا واش هاد الروينه مخليه لي انا؟ ايوا دابا هادي تقسم مع الناس وفيا لي امري. ايوا جي بعدا نديرو جرد ممتلكات الثلاجة. الفريغو فيه غير الثلج، الطاجين الاول فيه نص سيترونه، الطاجين الثاني فيه زلافه اللوبيا حامضه سيمانه هادي وجوج خيزويات لاويين، والطبقة الثالثة فيها مسكوته. تبارك الله على كبوره مسكينه ما نساتنيش، ديما كنظلمها. لا لا تستاهل كتر من الصراحة. يا بسم الله، ومشيتي فيها المسكوته. الله، ولا اشنو كاين عاوتاني؟ ياك ما درت شي جريمة؟ وراك كليتي الحلوة ديال راس العام يا الكافر بالله. ولا وانا كان كيحسب ليا غير مسكوته. هذه هي الحكاية ديال عائلة مغربية، فيها الضحك والسعادة وشوية ديال المجنونية. الشعيبي وكبورة والبعلوك معاهم كيعيشوا حياتهم والفرحة ديما في دارهم.